السلام عليكم، شوبير دي زاد معكم. اليوم جينا نتكلموا على واحد الصحفي، نجمو نقولوا صحفي هذا حيوان. انا كنطيح على من القيمه تاعه. هذا انسان ربي خلقه انسان، بصح حتى هي لا الفكر تاعو وفي قلبه حيوان. خاطش هذا يسموه، ونقول اسمه يزيد وهيب، يسموه يزيد وهيب، صحفي في جريده الوطن، اللي راح داروه باش يصوت في اللاعبين العالميين، منهم كيسموه محرز. هذا الانسان اللي الجرائد الافريقيه والجرائد العربيه تحسرت واندهشت على ذا الحيوان اللي راح باش يمثل جريده وهو جزائري، ويوجد في الـ في الـ في الـ في الـ كما يقول لك في الليستا واحد جزائري وهو محرز. محرز اللي مشرفه، محرز كان مشرفك يا حيوان، محرز كان مشرفك باش يشرف الاعلام تاعك، باش تقول لهم انا الجيريا وليق نورمالمون تبان، وتقول لهم انا جزائري، وتربد الورقه تاع الفوت هكا وتروح تحشيها ديريكت، تقول لهم انا عطوني ورقه واحده برك تاع محرز، خويا وبن عمي، قول لهم خويا وبن عمي، ما تقولوش ولد بلادي، قول لهم خويا وبن عمي. يا واد الحيوانات، انا نطلب من الدوله الجزائريه هذا الانسان اللي كيعاودوا يديروا له لونكيت كحله. نجيب لكم مثل صغير. هذا الهود يفرحوا، اعداء الجزائر يفرحوا، خاطش علاه استعمرنا طارق بن زياد استعمرنا اسبانيا القرون الاولى، رسلوا جاسوس لي فرونسي لي زوروبيا، رسلوا جاسوس راح صاب الابناء المسلمين يدربوا، واحد يبكي واحد فرحان. هذاك الجاسوس راح عندك لي فرحان، قال له علاه راك فرحان اليوم؟ قال له قصت بالرمح وضربت العدو. راح عند اللي كان يبكي، قال له علاك تبكي؟ قال له روحت، قال له بغيت نضرب بالرمح وصرت روحي ما ضربتش العدو. راح عند الملك اللي رسله الجاسوس، راح ولا عند ابن عمه القور، قال لهم ما طيقوش تعاودوا تربحوهم ضربك، زيدوا قارعوا سعقرون، ولا ما عادش على قارعوا تلصقرون قارعوا. مين عاودوا ولاو عاود هذوك الجواسيس ماتوا منا، وجا راح جيل وجا جيل، عاود جا رسلوا جاسوس واخد اخر، صابوه واحد فرحان وواحد يبكي. ذاك الجاسوس راح عندك اللي يبكي، قال له علاك فرحان؟ قال له راني فرحان الفتاة اللي نبغيها، قال له راني نبكي، قال له راني فرحان على الفتاة، راني فرحان الفتاة اللي نبغيها جات عندي اليوم. وراح عند هذاك اللي ولا يبكي، قال له علاك تبكي؟ قال له راني نبكي على الفتاة اللي نبغيها راحت. راح عند ابن عمه قال لهم كيما كرسلوا لهم النساء تستعمروهم غير بالنساء، اما لا واستعمرونا غير بالنساء بالرقاصات. هذا واحد مثلهم، والهود يفرحوا كي يسمعوا كيماك، والاعداء الجزائري يفرحوا كي يسمعوا كيماك باللي واحد جزائري ما فوطاش على جزائري. هذا ماشي فوط تاع ميراوات ولا فوط تاع ديبيتيات، هذا شارف، هذا اعلام، راك فوطيت على اعلام اترونجي، راك فوطيت على اعلام اترونجي يا واد الحيوان، يا حمار يا كلب، انا نهدك ندير لك تهديد ونهدك. انا نطلب من اعلى سلطه يديروا لك لونكات وتفوت للسجن، ليق ضرب بالحديد، ليق نضرب بالحديد، ليق الدوله تضرب بالحديد. هذا الناس البياعه، هذو الناس بياعه، هذو هذا مخنز، هذا ما يستاهلش باش يلبد ستيلو ويكتب باللغه العربيه. روح اكتب باللغه الاسبانيه، ما تكتبش باللغه العربيه يا ولد الكلب. انت كلب ناطق، غالي تكون راجل وتعرف هذا قيمة الإعلام كي تشوف لك مي، تشوف بن عمك اللي تبكي، تشوف خوك اللي تبكي رابد لك الإعلام اللي تبكو. توما لكم دايرين كلش، توما لكم دايرين مشاكل في الجزائر، توما هما لكم دايرين مشاكل في الجزائر، ودعموا في صحاب اللي يديروا في الفوضى في الجزائر، توما الكلاب
نتوما كلاب، انا نهددكم نتوما يا كلاب، بزاف كلاب يهدوا ديروا تهديد للجزائر بالكذب، ديروا تتريك ديروا تبنوا مشاكل وتروحوا تصوروهم يا ود الكلاب. تا جزائري ما تقدرش تفوطي عليه يا ود الكلب، علام تاع بلادك ما تفوطي على الاعلام تاع بلادك، ليك يكون عندك شرف كبير مي تفوطي على اعلامك. راه تاع البرتغال كريستيانو قال لهم شرف البلادي، وقالوا له شتوا الفخر تاعك، قال لهم مديت كوب دوروب، وقال لهم هذه شرف اللي ديتها شرف لبلادي، ما قالهمش شرف للريال، قال لهم شرف لبلادي. محرز راه شرف لينا، محرز الناس لا مرافدين لا تاع الجزائر يجروا في الاستاد ويمثلوا لك شكون الجزائريين، شرف الجزائر يا واحد الحمار. نقول لك انا نعايرك، نعرف بلي ناس غادي يديروا يكتبوا لي كومونتير بالك يعايروني بالك، بصح انا نعايرك، انا الحاجه اللي في قلبي لك نخرجها. تا كلب وما تسواش باش تكون في الجزائر، ما تسواش، تاكل من الكلاب تاعنا، تاكل رجاله حاميه رجاله واقفه في الحدود، واقفه في الجبال، رجاله اي تبكي على البلاد. وانتوما يا واحد الكلاب تروح تخلي اعلامك وتروح تفوطي على اعلام كلب كيما انت. لو كان جا عندك، لو كون جيت راجل، درتنا ضحك قدام الاديان، ناس يضحك علينا، الناس تعجبت لي زافريكا، ها راهم دخلوا اليوتيوب دخلوا شوفوا، ها راهم لي زافريكا، ها راهم العرب خلعوا دهشوا. قال لك احباط عند العرب واحباط عند لي زافريكا تفوطي. وذاك رضا عباس قال لهم من حقهم يفوطي استبغى، هذاك رضا عباس لما يجيبوه تاع الخبر ويجيبوه شحال من خطره نشوفوهم يمبحوا علينا في التلفزيون. المهم انتوما في الجزائر وما تدوروش في الجزائر، ان شاء الله بربي تلقاو مولي دعوتكم، ان شاء الله بربي تروحوا انتوما تروحوا الدعم في واحد ما فوطاش على الجزائر، ما فوطاش على الاعلام، اللي يهدر واللي دارها واللي كاع كلاب، انا نقول لكم كاع كلاب، انتوما كلاب، عادي تكونوا رجاله نشكركم، وما تجوش رجاله عمركم لا تكونوا رجاله. عادي خاطش على هذا رضا عباس مي قالوا له في النهار البارح، لو البارح قالوا البارح قالوا له زعما هذا يزيد قال بلي ما فوطاش على محرز. قالوا من حقه يفوطي على كريستيانو يفوطو، نروحوا نشوفوا احنا تاع البرتغال على من فوطاو، نشوفوا تاع الارجنتين على من فوطاو، نشوفوا البرازيليا على من فوطاو. يا ودي الكلاب تحشموش تهضروا وتبانوا كيما وجوهكم تغلسوهم مغلسينهم بالبول تاع اولادكم. يا ودي الكلاب ما تحشموش، كلو كان جيتو رجاله تقولوا لا ما يفوتيش على فوطا، هذا شكون هذا ننجمو نقلعوا له لاكريمو تاع الصحافي، تنقلع دي لاكريمو تاع الصحافي، اش تبي كنت تكون ما تفوتيش على بلادك، كيف ما تفوتيش على بلادك؟ هذه اللي انا خايفين منها، وراني نهدر. كاين خوانا هنا في الجزائر، كاين خوانا اللي مشي حارين، كاين خوانا، هذه راني خايف منها، هذه واحد منهم هذا بان، كاين راني نهدر فيها، كاين خوانا هنا وكاين خوانا بانوا في المغرب، ما يسموها المغربيه، في المغربيه يتنابحوا علينا، وكاين ناس لهنا نجمو نطلبوا من الدوله الجزائريه دير لونكات على هاد الناس، دير لونكات ويجروهم للحباس، ما كان لا عداله لا والو، ديرك للحباس، واللي ما عجباتوش الموت. الموت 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 خير له، هادو هما الموت خير له، هذه يا خاطر رجاله يتموت على هاد الجزائر، رجاله شبيبه صغار راهم يموتوا في الجبال، رجاله صغار راهم يموتوا، شبيبه لارمي راهم يموتوا، ناس والامن راهم يموتوا، رجاله راهم يموتوا على هاد الجزائر. هذا الكلب ما يقعدش في الجزائر، الحبس ولا يموت، خاطر علاه رجاله يتموت على جلد الكلب اللي راه يربد ستيلو وراه يكتب كيما يبغي، الحريه، حريه التعبير، حريه مك، حرية امك يا واد الكلب، وما كومش بنادم، الاعلام راه واقف عند الاعلام وواقف قدام الرجال، راني نهدر وما نقولك شكون، ما نقولكش امك، نقولك كلمه وحده اخرى اللي تضرك مليح. يا واد الكلاب حشموا على روحكم، مكين تاكي داك اللي هدر اللي قال لهم انا نساندو، قال لهم هذا رضا عباس، قال لهم انا نساندو، قال لهم يفوطي على ميسي يفوطي على مكشري، حري عايش هنا بالجزائر، حري يروح يعيش في البرازيل، ولا يعيش عند كريستيانو يعيشه. يا ود الكلاب خاطش عليه مدعمين من طرف ايادي خافيه
انا نعرف الصوالح ونعرف مدعمين من طرف ايادي خافيه، خاطر على ما تحشموش، ما عندكمش الوجه اللي يحشم ناس ماتت على الاعلام. انت ما تفوتش على الاعلام، انت قريت هنا في الجزائر، زدت في السبيطار، كلش كلش زدت، قريت كلش. الجزائر بكري كنا ما نعرفوش، كانوا يعطونا كتوبه باطل، يد قرايه باطل، كلش باطل. خرجوا قاري الرجاله اللي قراوك، فانك جزائريين وخرجوا قاري باش اومو دير حاجه شابه لبلادك، باش اومو دير اي حاجه صغيره لبلادك. ما تس من من ما زلنا ما درنا والو الجزائر حنايا، انا واحد من الناس ما درت والو الجزائر. لو كان كونسيب نصنع غير حبه حلوه، ما زلنا ما درنا والو الجزائر. يا واد الكلاب، مي يعطوكم الفرصه ديروا حاجه شابه، كي يعطوكم فرصه ديروا حاجه شابه. طاحت لك فرصه باش تمثل الاعلام، روحت هربته. ديروا حاجه شابه لبلادكم يا واد الكلاب. ما ناش لاحقي، رانا نهضروا غير كيما قبل سنة. الحمد لله يا ربي، ربي عطانا فكر وخافوا على ذي بلادنا، وشنا باللي الناس غبنت على ذي البلاد، رانا واقفين فيها يا واد الكلاب. هاد ربي عطاك فرصة باش تمثل بلادك، مثل بلادك، مشي تروح تمثل الأرجنتين. ها نسقسوا كريستيانو يعرفك يا واد الكلب، ما يعرفك. سقسوا ميسي ما يعرفك، سقسوا سواريز نيمار ما يعرفوكش يا واد الكلاب، ما يعرفوكمش. يعرفك غلام، يعرفك بن طالب، يعرفك بن ناصر، يعرفوك رجاله اليوم رافدين لك ذي الاعلام. يا واد الكلب، يا واد الكلب، نقولها لك تا كلب. لو كان جيت راجل، كون جيت راجل، كون بت اعلامك، كون مي بغيت تفوطي، كون بت الاعلام تاع الجزائر. يبقى لك في التاريخ يا واد الكلب، يبقى لك في التاريخ. بصح ما عندكش لا، ها انا كنت عندي هذه الحاجه، نربط هاك العلم وندخل داخل به هاك، نعرف يعرفوا باللي بيفوطي على محرز. ما بغاوش نخرج، هيا تربحوا، تربح ما نفوطيش كاع، هيا تربحوا. المهم ما نمتش كاع بنتي منا، رايح في طياره رايح منا. تفوطي على كلب يا واد الكلب، خاطر انت كلب، تاكلوا لحم الخنزير، تفوطي على واحد اللي ياكل لحم الخنزير يا واد الحمار. لو كان جيت راجل ندقدقك، انايا ندقدقك، انا تجي قدامي ندقدقك، نهرسك اللي يحسبوا باللي شعر دخل فيك ولا شعر فات عليك. هادي الكلاب انت ومثالك كاع وين ما كاين، خاطش علاه شبيبه صغاره تموت على الجزائر. انت معيد وشبيبه ماتت على الجزائر، ناس شبيبه صغاره معاسي لك الحداده، ورجالك برا واقفين امره يا ولد الحمار. لو كان جيت تعرفوا قيمه الجزائر وقيمه الرجال اللي واقفين فيها، والله ما تربط راسك قدام العلم. هاك دير قدام، ندير قدام العلم هاك. صح ما عندكمش ذا، وما عندكمش ذا. نهار اللي تولوا تبكوا عليها كي ننسى، حنا واحد من الناس، انا اعوذ بكلمه، انايا والشبيبه اللي راهي واقفه ورابده سلاح، واقفين معاها رجال. مش خاصنيش انا بلادي غدوه ان شاء الله يدخل عليا جنس ولا تتخلط لي في بلادي، نولي نبكي عليها كل مره. نوقف معاها ضربك راجل، ونهار اللي تراخر نموت انا الاول، وما نشوفش بلادي في التبهديله. نموت انا الاول، نروح ندخل في النار انا الاول. مانيش كذاب ولا راني نهدر، نعرف ريش راني نهدر، ومسؤول على الهضره تاعي. نموت انا الاول، وما نشوفش بلادي في الذل، وما نعيش مذلول. يا واد الكلاب، يا واد المخنزين اللي تكرهوا بلادكم بلا سبه، يا واد الكلاب، بلادكم رباطكم. لو كان جيتوا رجاله تولين على وسمحوا لي بالك، ما كاش. انا نقول لك انا ما انا ما نقولش بلي انا ما غلطتش، انا انسان كاع الناس تغلط. بصح لي تضر وضر الهضره تكون كاينه خديعه في قلبه، واللي يفرح غير ود البلاد، واللي يبغي البلاد ويبغي الجزائر كي هنايا كي اللي فرح الخارج يبغوا الجزائر، اللي يفرحوا بهذ الهضره. ونهدوها لمراد خونا تاع فرقيوا وطارق وعبدو تاعنا تاع الميشلر تاع شمومه، وما نساوش ناس الشاويه، رجاله تاع الصحراء، رجاله تاع الصحراء كاع وين ما كانت الصحراء الكبرى، وغاشي غاشي القبائل، وناس بالعباس، وما ننساوش غاشي تلمسان. هذه هي، ونهدوها من الطرف لباب العسه وكاع ولاد الجزائر. صح اخويا، هنا كريم حنيفي وغاشي كندا، وما ننساوش ناس المانيا ولاد الغربة اللي في الألمان. ربي يحفظكم، وساندونا بن طالب، وربي يكون معكم إن شاء الله، وربي يفرحكم بوليداتكم كاع وين ما كانوا ولاد الغربة. وما ننساوش غاشي شمومة تاع ألاسكا، ود بلادي هذا ساكن في ألاسكا. صح أخويا.